بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام على اشرف المرسلين. سرباح هذا الانسان الطيب، الانسان الخلوق الذي كان احسن حارس بالنسبة لي منذ تاريخ الجزائر، منذ الاستقلال، هو سرباح. الله يرحمه، الله يرحمه، راه في الجنة ان شاء الله. ادعوا له.